الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقد درس 106 من دروس فقه السنة النبوية بتاريخ الجمعة 27 ذو الحجة 1434 الهجرة النبوية، الموافق لفاتح نوفمبر 2013. المحور الجديد: المعاملات أحكام وقيم. أكون سمكثيغ المحور نعدان أقديم نفكث منذ شهور تحت عنوان العبادات أحكام وقيم. الساقيني ما يرضى ربي سبحانه أنبذو محور أنتم جديد اسميس المعاملات أحكام وقيم. تمهيد مشطوح باش نفهم تمثال مليح. ذا سمكتي الشريعة تسعى أصناف من الأحكام، أصناف. يعني مثلا مدينة ربي سبحانه القرآن الكريم في سورة الجاثية الآية 18: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. كلمة الشريعة الإسلامية سعى أنواع، أصناف، أتصل أصناف قلال ممكن نلخصوها فيما يلي. الصنف مزوارو يسميس الأحكام العقدية نغل الاعتقادية، يعني أين شد نغل العقيدة. مثلا الإيمان بالملائكة عند ترض عند تكلاسير ذي العقيدة، الإيمان بالله ذي العقيدة، الإيمان سلاخر اليوم الآخر ذي العقيدة، الإيمان سنعيم القبر وعذاب القبر. الصديق مسلاي ذا شو قلان ذي الزكا، اشو قلهان اشو ذيري، اشو يصفرحن اشو يسوحاشن، في كذا ياك امور غيبية عقدية. الا وسي عاشن دينا تنعاشرا، الا وقموث من بعد يغال دي في الخضار اديني ذوك الزكا يضرا وكا يضرا وكا خاطي انسيغ ديك العلم كي مسنياكي ذا ربي نغ ذنبي ديالنا ذايا. لذلك الايمان بالغيب شرط من شروط صحة الإيمان، ماشي كمال الإيمان. في أوائل سورة البقرة: ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب. الإيمان بالغيب. إذن المسائل العقدية، أحكام عقدية، وقصة نفهم زوارو. الصنف والسين اسميس أحكام أخلاقية، أي يعني الأخلاق صرف كاع الصبر، الحلم، الكرم، ثاكمات، ثاذوكلي، يكثر الامور كامل، القدر، الاحترام، الحياء. عندنا ترتي كذا في احكام اخلاقية، اي نشدن غير الاخلاق نغير تصرف كاع بمذان. الا الصنف ويس ثلاثة غنقالو اسميس احكام عملية. علاش سميت احكام عملية؟ لانها تقتضي عملا. وتجي ساعة ألف باء أ ب ألف أحكام تعبدية خاصة بالعبادات، باء أحكام معاملات أو عادات. نكون الفوق الصنف القسم وأمزوارو اللي هو العبادات أحكام وقيم. الساقي ميراد ربي سبحانه أنبذو المحور الجديد في هذا الإطار المنهجي اللي شرحناه اللي هو المعاملات أحكام وقيم. أي غردنا الأحكام والقيم. الأحكام ذنيث تغذي في جنن معالم في طريق العمل، les repères، البيع والشراء، التجارة، العقود، شروط صحة العقد، الأهلية، أهلية الوجوب، أهلية الأداء، صيغة العقد، العاقد، شروط العاقد، أكثر مسألة مرة فقهية، ولكن سنتسكر la dose من الفقه باش تسيلي خفيف في اللون مرة تسيلي في إن شاء الله. في نفس الوقت أد نفقن القيم، يعني les valeurs، معناتها les valeurs في الحقيقة لن تذم كل حاجة يغدي لنا شرع من ربي سبحانه عز وجل. دائما ذي المقدمة أد نفقن شوية الفرق بين العبادات والمعاملات. هناك فرقان أساسيان، سين فروق ذي مقرانا. أمزوارو المقصد الأصلي للعبادات هو التقرب إلى الله. ده شو المعنى؟ ونعرف أن ربي الهدف مزوارو باش هذه قرب ربي سبحانه، أسين الزال باش ربي أكيف كازال تصعود الأجر، أوزوم أتصعود الحسنات، عشر زكي كيف كيف أتصعود الحسنات، حجة ما يقبلك ربي لا بأس. يعني الحج المبرور كما قال النبي صلى الله عليه وسلم ليس له جزاء إلا الجنة. يعني الهدف قران من العبادات أم قران، لا الأهداف وياض، أهداف وياض أدسن بعد هذا الهدف. مثلا وين يتظلل إلى قد يزدي أتي يزدي صافي سمحتي العبد هذه ولي مانيس قبل هذه تظليت أهات ما تفلس فلاس الهواء هذه يزدي ولاش normal، حاشاكم اكرمكم الله ما مشاركش من les toilettes ولا شكل مراقي. سمحتي على كل حال ذي العبد، ولكن لا اله محمد رسول الله ولاش تزدي ولاش كاين يبغوا لا يزمر كاين كان كزديه civilisé كاين والله والو لكن يبغوا civilisé ما يلوري تزلانا اطاس تزديه في خاصا اطاس تزديه في خاصا. لذلك تظليت الاصل المقصد الاساس اتقرب مذانا ربي سبحانه، ولكن ساعة اهداف النظام اما تزدي اما تنظيم الوقت اما كنت نشرح الدروس اللي عدان تظليت ربي ناد ان الصلاة الايه سورة داس كتابا موقوتا ان الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. شو المعنى يس؟ المعنى تظليت شد غير الوقت، شد غير الوقت. déjà زيك كم كتساكن les rendez-vous في قرا 10 9 14 بعد الظهر العصر المغرب بعد تظليت العشاء اكيد نفاك زيك يتساكن المواعيد. المعنى يس العبد ما يتحافظ في تظليتيس في النهاية اذي يحرز الوقتيس وذي السن ذا شو يسوى العمريس اشو يسوى ثذرتيس. وكذلك الزكاة مثلا، الزكاة عبادة اسمها عبادة مالية اجتماعية. ذي العبادة خمسة الزول ما كنت نشرح حديث ابن عمر بني الإسلام على خمس كما قال النبي صلى الله عليه وسلم سيسن إيتاء الزكاة. ما السفوض العشور كشيني الزاز ديال إيمانك يا راك ربي واحد في السنة الزاز ديال الأرزاق نينك في ثلاثة يسفيدي ويجليل يسفيدي الفقير وجيل إلى آخره. صافي ساعة بعد إيماني بعد تربوي بعد مالي بعد اجتماعي بعد اقتصادي. إذن من خدم ذي التحليل أن فطاس من الأهداف لكل عبادة من العباد، ولكن الأصل الأكبر للعبادات والمقصد الأساس هو التقرب إلى الله سبحانه وتعالى، استنيض أذعب ربي باش أتقرب ربي سبحانه. ولكن المعاملات لا، الأصل في المعاملات تنظيم العلاقات، تنظيم العلاقات التفضيل اللي تزال لا يتصوزهم يحوج يخدم كلش، ولكن ذي البيع والشراء ما ينكرك يسكت فاكد أكديني ياك زنزغ ثفركة ثلها يتفلاحت من بعد توفيت اكسيدونتي وكثر وتصليح راه يوالو اكيناك زنزغ تحانوت دي سونتر فيل تفقد في اللي الكذب ماشي سونتر تبع يتمدينت اكيناك زنزغ تكروس زدية première main وكذا تخدم 35 les accidents الى اخره. صافي من بعد اكيناك داوي السلعة اس الفلاني اك تيجي لما 6 شهور 7 شهور اكيني فكيد 500 مليون اك داوي 6 شهور اك تيسوره تيسوره بخامه تزدغض après هذا عدين 6 شهور بالك عامين وكدي تسكر تيسوره كدي في السبه الرمل ولاش ال ciment غلايت والزال ولاش الى اخره تزرم في مشواك ضرون الى حياتنا. من بعد اذ يا ربي تظلم 100 ركعة كواس سي من بعد واش دخلني في صلاتك الزال اوزوم حجد من بعد ولكن الشيني تخضع ضي ولا ضماك من بعد كوا دياسي ولا كاين ديفان ديال فلاس parce que هذا مزالو من بعد سي تزالي يا رز ربي رمضان يا رز ربي من كيني خدعي يفكي دوال اي ديفكتي سورة ذي 6 شهور نغي 12 شهر وديفكارتي سورة ان كاين كري غن كاين يا كان كاين خسر الى اخره. صافي العلاقات الاجتماعية العلاقات بين الناس أدسنت أحكام المعاملات باش تقرزنت العلاقات بين الناس. وريت متثري ما يموت يساد يونسي الورثة يزنز التركة بوثماثنيس لا نثي كذاكي أخي الزنز أين ريكسيف أثناء ذي l'indivision الملكية مازالت على الشيوع، الميراث لم يوزع بعد طبقا للفريضة الشرعية. أخي الزنز après ميكي الزنز بالك تخدم الكواغاض نغاها تسواوال تفكيض ساعرفون بالك تخلصت وكذا إلى آخره. أدس l'opposition أتفضل المعارضة أكين وثمث نسمحا مازال نفضي أقلاق ديال l'indivision سنك كيهضو ربي شو كيبوين أتزنزر أي نور تكسيفض ثوالا شو كضرونا. لذلك كنفغو إلى الحياة التعبدية ما تقرز ديال الجوامع، ولكن من فغ الجامع داركاض الباطل أتغال من بعد ميم الحياة الدينية التعبدية والسعر زال والسعر القيمة. لذلك المحوري يسعى زال ذا مقارن. هذا هو الفرق الأول الأساس بين العبادات والمعاملات. الفرق الثاني العبادات في أصلها غير معقولة المعنى، بمعنى من عبد ربي ماشي لقى المنظرة pourquoi non غسا نظرك شوية ندرك بعض المقاصد إما الواردة نصا في الكتاب أو في السنة أو التي تستنبط استنباطا. بمعنى أكيد سمحي أشي مستغض اللوضو بست طريقة ياك يفسن ذي مزورة من بعد ذيمي من بعد نزارن من بعد أوذم من بعد أفوس يفوس أفوز زلماض ياكل لي ديتاياكي أشيمي أدي نضا ولدي كي دينا نفي خلاص. الجواب صحيح ماشي obligé تزرد pourquoi ماشي obligé، ولكن يزمر بعد ما يخممها تدياف شرا المقاصد. أكين يكون هذه توضا خاطر شروط الوضوء، الوضوء بفتح الواو يعني آمان يصلحني الوضوء إلا قدو قال زديا ماشي وقال يسعن الريحان غيسعن la couleur إلا كان يوندينا غادي يغ الوضوء ذكيض أثيا سبيبسي كولا نص سبانش نص حمود بوعلام ذاما غورس. أكن كان ذكيمي الغي فقاس بس وقيل وقيل الكازوز وقيل ال jus صافي لا يجوز باش تغض الوضوء ال jus نص الكازوز معناتها ماشي لما تبط لو كان إيمي إذا نكارو هذو تفق دارا خاطر الظلام ألما السرد يفاسنيك من بعد قروك من بعد يمزاغيك من بعد يضرنيك إيميك إذا نكارو صافي هذا سفاق تخدم شحال الخدمة باش تتفاقض. تاكي حكمة حكمة النظام يفاسن من زوار parce que les microbes كذا كيتلصقن أكثر يفاسن صافي قبلك كتسير الجوارح يمشوياض ذي فاسن ذي مزورة هذا سن بعد تحليلات إلى آخره. الصلاة ربي ند إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. أمر ذا البغي العبد ما يتزلى إلا قال يجي الفحشاء يجي المنكر صافي c'est une protection حماية للإنسان. ولي كان إيمانيك قبل تبغ تزاليث après مي بغ تزاليث normal ما دي مخلف قبل تزاليث كل شيء normal normal كلش الحرام الحلال الكذب أين لا normal mais normalement normalement بعد مثل التزاليث تنهى عن الفحشاء والمنكر. ذاكي المقصد الهدف مذكور في نص القرآن. إذن باختصار العبادات في مجملها ماشي معقولة المعنى. العدة ثمطوث ما يموت ورقازي ستقيم أشحال قال لك تقيم تعاود على جواج 4 شهور و10 أيام. pourquoi 4 شهور و10 أيام؟ parce que هذا ما كان ربي ديننا كان ربي ناد يتربصن بأنفسهن 4 أشهر و10 فين يموت ورقازيس والسعر الحق تعاود الزواج لما عندنا 4 شهور و10 أيام ماشي 8 أيام من 20 10 أيام 4 شهور و10 أيام. إما إلا تفروا 3 قروء والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء. ما إلى المرأة اليائس تبض ménopause بسن الياس 3 أشهر 3 mois ياكل les détails فيها مقصد تعبدي. ولكن الساعة الحمد لله la recherche العلم يصاوض باش غادي يفك الحكم اي غير ثامطوث وتسعر الحق تعاود الجواج مي يموت ورقازيس المعدن exact 4 شهور و10 ايام. شيء عجيب. وقي بحث جديد يسعى واحد 7 شهور ياكي يخدم دا جزائري، عالم من علماء الجزائر، ذنتسيك الصوضن ينوذا ينوذا يفاغ الاسرار العلميه، يفكا des arguments، حجج علمية منطقية تثبت أن هذه هي المدة اللي هي لازم تقيم. معناتها العلم مفتوح، la recherche تسلحوا في مانيس، ولكن البداية انا اخويا خاطر سمحتي واحد 10 سنين كي في المحاضرة ينتقدوا لك pourquoi ثمطوط تعاود على الجواج juste après مي سيفرا un jour يفري اساسا كتعاود الجواج عندها النظام استنظ باللي الى قبلك تستافيست، لكن non، ثورة لا la technologie اتخدم l'échographie، اتخدم les analyses ديفان، mais ماشي تاكي كان يقلان لانت الحكم النظام. اولا ماشي كي مثلا انسان l'échographie كيري نسن، ثانيا l'échographie زمرة تغلط، زمرة تغلط، les médecins زرن شو قراكا زمرة تغلط. في ثلاثة انه الى مقصد اخر اهاتي زمرة تدير في 3 شهور، سيدي ربي سوسعاس هذه يخمم هذه يحزب après سيني يخزو ربي الشيطان سيدرا هما الا يروح تيديري وفاتين تزوج من بعد اش دير دايان. c'est pour ça ربي ناد لا تخرجون في la période العده، لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن. وإلا قررت تسوفغ مسك خامن نسنت ولا فغنت سلفغين سنت وكيد المعنى لا يا après ربي شو دينا لعل الله يحدث بعد ذلك امرا. اهث يفكايس à peu près 3 mois غادي تخمي ما غادي تحزيب بالك يسوم داك وليس يخزو ربي الشيطان رد ثمطوثي كيما سبراويك الى اخره. هذا يسل الدرس الشيخ رشيد هذه يهضر في الطلاق وكذا، من بعد سنين، بعد 20 سنة او 30 سنه، الراويسه تحسبن وكذا غنكتب رضيما وكذا، هذه حزب هذه يخمم هذه يخدم révision مراجعه ايمانيس السيد يخزو ربي الشيطان اروح غاتي الدراغ يرنا هو هرب ولا قالت فاسك خام خاطر ماشي كنخدم ديال العوايد مي تسليت مطوط برو دغا تطفي le premier fourgon اتفق بقى على خير. وكي خطا اكثني كيني فريضي كتفقى non مستني ضايغه راه كيني ما كان سينو جزائري اللي بدلك بالفول بدلو بقشورو. هذا حديث رواه جزائري، ماشي البخاري، ماشي الامام مالك، ماشي اللي بدلك بالفول بدلو بقشورو يجاك ذكرك ذكريت mais ربينا دوت سوق خام ثلا الحكمة اهاث اذي يندم اتندمض اتمسو غالم ذي الخير ذي ثلويث بلا ما نمدن بلا كل شيء ذي سرار ربي. ولكن جماعة الخير كل حكم يشد النار ثوذرتنا غنف الحكم ونفذ المقاصد. لذلك يا جماعة الخير إذن الأحكام التعبدية الأصل فيها أنها غير معقولة المعنى، لا نبحث عن عللها ومقاصدها، نطبقها بالنصوص الآمرة والناهية في الكتاب والسنة. طيب، ولكن الأحكام تاع المعاملات لا، أحكام المعاملات الأصل أنها معقولة المعنى، معقولة المعنى. أدي يروح هناك يزنز الحوث هناك زنزاك الحوث تيكزيرت فكيد كان 100 مليون خاطئ ندير البحر فكيثيد ميديوض كاجو أثر متصغر الحوثي البحر نغادا الذيور ذيك جني نغادا غاينو في ذيك فاسنيك الى اخره. c'est pour ça ثلا المعقوليه المعنى، ثلا العلل، ثلا المقاصد الى اخره. ثورة نقطتين خفيفتين، الدرس يكون خفيف ان شاء الله. اولا معنى المعاملات. المعاملات هي الاحكام الشرعية المنظمة لعلاقة الناس، يعني الاحكام من الشرع يتقريزن يتقيمن يتنظيما علاقات الناس بما يحقق العدل ويضمن الحقوق. وقد تعريف جامع مانع. شو المعنى يز اكوين شدن العلاقات les relations، العلاقات يري مذانا اكو البيع والشراء، ذي الكرا، ذي الوكاله، ذي تريكا، ذي الهبه، les donations، وصايا، les testaments الى اخر الاوقاف، اكل مراكي مرة شدنت شمنتك ذي المعاملات اكل ملات. لذلك إذن هي مجموعة الأحكام الشرعية المنظمة لعلاقات الناس بما يحقق العدل. وهي مهم معناتها دوكا تسوغال سلاغيك سلاغي يزمران الشض ونغلط شات سواليض ذا بركان كتسوالي غدا شبحان شات سوالي وقيد الحق وين سوالي الحق. ولكن من غلط الشرعيث أغد فجن أن دايل العدل من بعد الكل قال نجتهد باش انا نظهر النيفو ينس خاطر يزمرني السين الحق وثنعفس يزمرني السين الباطل الحق نغ العدل وثنقبل راه اما كان يزمرني السين الباطل وثنخدم. لذلك المسالة ياكي شو دغ العقيدة شو دغ الاخلاق الى اخره. ويضمن الحقوق، يضمن الحقوق. هل يجوز ان يسمحي باباك يسلف غادي يزنز اخام نتا حانوت غادي يضل غادي بابا يسلف داين et pourtant بابا كي ديو انت حانوت سني، ولكن مادام يبض يهلك نا مقر ديال العمر يخرف لي نقراكني داين اشيني غواكي تصرفاته وعقوده باطله بطلنت ودينك ضربي بالشرع غادي ينام اي غر باش يحفظ الحقوق. مولاش تاخذ باباك سكلخن اما يكون سفيه اما يكون عنده غفلة اما يكون معتوه اما يكون مجنون، هذه عوارض الاهلية في الفقه الاسلامي. هذه الزنز ابري ولا كني يوغن تحانوتي سوان 700 مليون تيا 50 مليون لكن اخويا ذباب كي تيوغن يتي الزنزن من بعد انت ومالك لابيك لازمك ديال الحديث كاع اتفض يضرى الخسار يضرى الباطل ذي الغاشي بسبب اشنو السبه إمي ور نرى القواعد كي نشرع أري جعل ثذرت النغ ذي لامان ذي ثلويث ذي الخير ذي الهنا. طيب مثال آخر أدي سيون سمحيي السكروض تحانوت يوسكواس أباري أكي تفغارا أكي فغا فريدني قرني أكي ينكر أكي ممكن يعجب راه هثن وخم نشرع ما نخرجش c'est-à-dire كيود يسوفغ السكلايف نعاود يتمثل زيك toujours تعاود دوري parce que يقرحي يصفرحي و même temps خاطر نفاد ونبعيد راه في مغارن زيك زنوزون خدمنا تجارة نسنو كلشي سوا أول يسعى أزال c'est simple أكي الزنز سوا أهات ديال الشهود إنا ولاش غادي يطف دكواوال الشيني أتطفى دكواوال يساد يون الزمان يغال أول سمحتي ويسعى رزال ما إلا أول وريسعى رزال خدمس الكغض ناقي الكغض ال notaire وكي ينكر ما عجبكش الحال روح تشارع ذا شو اللي ان دايل ال défaut ماشي ذا الكاغض يخص الكاغض لا الزوج لا القاضي لا ال notaire لا كل شيء لا، ولكن الا وين يخص النظام ذي الخوف الربي ذا والدين دينا ربي ذي القرآن في سورة قاف ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد أرجز وتفسير ساكن ترجمة قبيلي ربنا في أوائل سورة المائدة يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود سام les obligations les contrats العقود نول طبقوها أوفوا بالعقود الوفاء بالعقود والالتزامات صافي ما نغلر الشرعيث أن في فراث ما ولاش الشرعيث أم بعد للأسف الشديد أذي يروح من بعد تروح الثقة et pourtant ثور قرني باول قرنك الثقة في الوثيقة هكا يخص الماء ولا كاين اخويا والو الثقة في الوثيقة noir sur blanc اكتب noir sur blanc من بعد كاين oui noir sur blanc في شريك ذاتي من بعد واش دير اش تخدمط مشكلة تصفي مانيش ظهور mais اهات الزيك ماشي ديال زيك الملائكة ماشي الملائكة البشر ام اثنين من ولكن تكنس او ازال ايوال أول ما يسعى مازال الغشي الذي يعيشن ذي ثلوث. ثانيا النقطة الأخيرة خصائص المعاملات. خصائص معطى سجلان مين اختصرها في أربعة des caractéristiques أربعة سنت نشوفو سهلنت فقه المعاملات. ثم زواروث الأصل في المعاملات الإباحة إلا بنص صحيح الثبوت صريح الدلالة. شو المعنى يس؟ المعنى يس ماشي من العبادات، العبادات الأصل في العبادات الحرمة إلا بنص. أما المعاملات الأصل في المعاملات الإباحة إلا بنص. أتي الشرح. العبادات ونزمير راه أن عبد ربي سوي سوى سويني غدينا وكني غدينا وكي المعنى يس ونزمير ثورة نمسفهم جيرانا أد نسنولفو يوثن العبادة تجريط تجي قراص بدعة. وإذا قد النبي صلى الله عليه وسلم كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ونسعر الحق أد نسنولفو ذي العبادات. المشاور واش رايك الشيخ عمر؟ قالوا غاد نخدم في العبادة في العشرة obligé أم ثلاثة طهور تسعوا نفس القيمة ولا شيت. ربي ناد 5 الزلة ذايا الشرع ناد 5 الزلة فقط. نغيا ونمسفهم في رمضان يسد قنفذو كاع عداني نسوفري نسوفري quand même نعتسب اثن fixer اما نوفمبر ديسمبر جانفي ذايا كان ادي في السوس خفيف غاية الراي الهام الراي الهام ولكن ممنوع. الدين ضايغر كاين الاصل في العبادات الحرمة الا بنص. ودسنو الفارغ العبادات سوى دين ربي نغاس تبدلض اتديكالي ناشو الحج هاد حج ذاك ثورة non bon ثورة كان قاد الحج جميع عرفه تعدى ماشي مي كيعجب حجه ذا العمرة oui mais الحج تسع الموسم اي غر خاطر اشهر معلومات اماكن الصيام ايام معدودات الحج اي اشهر معلومات. الزكاة يا خويا ديسيونا كيني ساغ 200 مليون يعدد فلوس يزيد فلوس نتو سكواس شحال راه خلصها شحال العشور وسقرا 20 مليون non نغاو شيني puisque ذا زوالي يفكاك ربي en gros sauf en gros non ما عندكش حق تجتهدي الامور هاكي فكاس كان شو دينا ربي شو دينا الشرع يناد 2.5% ربع العشر يعني 20 200 مليون مضروبة في 2.5 على 100 سوف 5 مليون 50 mille دينار. دايا ما يزقد تعتبر صدقه ماشي واجبه فينا تطوع نافلة صافي. تمثال كيف كيف ما ذي الزيت ما ذي المزينه ما ذي الذنه ما ذي التجارة ما السلعة. طيب ادي مثلا كاين يسعر 10 كاميونا خدمة سيسن تجارة وسعر 100 مليون يدري من ذايا امشي راه يزكي يزكي كان 100 مليون الكاميون تزكي راه pourtant camion بالك عندنا 6 مليار من اكثر وتزكي راه في قال اصول ثابتة يسعى bâtiment الشركة ينس يسعى les ordinateurs يسعى تراكتور يسعى دورو تتزكي راه c'est فاضل تلقى الشرع ديالنا هكا ذا شرا يزكي لو كان يزنوزو كاميونا اثني يزكي mais مادام ذي كاميون يخدم ذي الشركة وكذا سميت الاصول الثابتة ولاش الزكاة في اللسن هذه يزكي كان 100 مليون يشينو نسعري كاميون نسال 500 مليون اتزكى 500 مليون ما يزيد فاس سكواس في كاع كل ديتاي كي تفاصيل كي احكام شرعية وغدي صحارى غاد فك الرايك ناض فك الراي ذي الشرع. ثم جعلناك على شريعة من الامر فاتبعها ولا تتبع اهواء الذين لا يعلمون. ذاك يا جماعة الخير ميل ذي المعاملات الاصل فيها الاباحة براحتك. الشركات اورل صار خدمة كنت دبره قروك ثوسع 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 اشيمي اي غر باش مذان ذي المعاملات ذي اليوسع ساعد الحرية سوى ما توفيض يون النص كي ممنوع. طيب ادي كنخدم العقد عقود الكترونية ماشي زي شوذ مسوذ ماكا خاطي ثوا تخدم العقود مي قرا كاين سكايب سميتو وين distance نتسا ديال الالمان كشي تيزي وزو تخدم ال contrat اكي والي توالي الشروط وكذا الى اخره. عقود الكترونية عقود الكترونية كاين رسائل بحث عظيم كبيرة في هذا الموضوع. العقود في جائزة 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 اي غر خطر جائزة في كذا امور تقنية جديدة مستحدثة في عالم اليوم فهي جائزة. لماذا؟ خاطر مبدا التيسير في التعاقد اللي هو principe يسمى التيسير الى قليسر الى السهاله ولا شو غورن انت وها ربي وها ربي اد ياسيون واس تقيم دوك خاميش ما تبغى تسوفغ النكوا نغ ال passeport نغ fiche familiale دوك خاميش س l'ordinateur لانه قالت سي وظن ماشي حاجة المحال نكون سيري بلا ما تخدم la chaîne تقيم 35 يوم تسزل ديال la chaîne وغال زكا زكا la chaîne بعد كذا الى اخره. المصادقة ذا السفري الوقت من غاك يروح ديال شغالك. et pourtant الوقت normalement يسعى غزال يسعى القيمة، mais اي غر ونتساوى غر المخ غادي يوصل لدرجة غادي كلشي السهاله، كلشي السهاله. حكى ديال السنة كي يكش مسخام ويسيد وسميتو مقارنة وين الغرامة اني radar dépasser la vitesse في سيد كوخام يخلص كوخام l'ordinateur l'informatique تفطف في الانترنت يخلص السلام عليكم. ما الا هكا ولكن غاس يغلط ولكن ثم ديت يخلص بلا ما يكوفري بلا ما يتسوم بلا كذا بلا كذا. في غادي الحياة متطورة والشريعة تبيح حيث قال كن عين ربي، ولكن حذاري الامور كان يحرم ربي سبحانه، حذاري الغرر عقود الغرر، حذاري التدليس والغش، حذاري من الربا. اما كنت نشرح الدروس عدان موضوع الربا ماشي ديال نخدم العقد c'est الربا c'est les intérêts الحرام وكذا كي ورتبدلنا لا. لذلك يا جماعة الخير الاصل في العبادات الحرمة الا بنص، والاصل في المعاملات الاباحة الا بنص. الآيات كثيرة، ربي وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. سورة الجاثية الآية 13 أتصل الآيات غادي تفهم القاعدة كي ثمزوروث. طيب أم بعد في السناث الخاصية في السناث المعاملات، مراعاة المعاملات للعلل والمصالح، فهي معقولة المعنى وكين شرحي ثيت. لذلك قد يتغير الحكم بتغير المصلحة، ويتغير الحكم بتغير العلة. العلة الحكم يدور مع العلة وجودا وعدما كما يقول علماء الأصول. ثاقين شرحي تيد. في ثلاثة استناد المعاملات على العرف والعادة. أين يعني المعاملات les traditions العادات سعان تزال. زيك مثلا يونيو تسردون تزايلة يوغيت الدور ثاقي يسعى الحق دي السمانة دي تدونة تدير ما إلا تيوفا ديك السلايف ما إلا عدى فلاس الدور داين ما إلا ثاقي قاعدة عرفية مستقرة داين تطبق. الدليل المعروف عرفا كالمشروط شرطا، ذا العرف. ما معنى العرف؟ العرف ما اتفق عليه الناس واستقامت عليه أمورهم من قول أو عمل، إمذانا ولفا يوثن العادة يون العرف يثوذر ثمسن ذاين أتشغل تسعى الأزال تسعى une valeur juridique. أما الناحية الشرعية الناحية القانونية. لذلك قال العلماء في قاعدة فقهية ضابطة اسمها العادة محكمة، العادة محكمة. لذلك تسيلي وغور يريم ذانا مثلا دي العلاقات دي زواج شحال تاع مامث من مية داوي ماشي الشروط داويم امشي تمغرة امشي غسنسي تمغرة مخلف انت العوايد توتشي تاع مامث وكذا الى اخره. لانت شروط معينة عرفية التفضيل ما يخلف في ثنت اهث يعاقب المجتمع سي الفلاني يخلف تعرفيت يخلف تجديد الى اخره، ولكن بشرط العرفاكي والى قرا اللي يخالف تشرعي. الخاصية ثانكاروث المعاملات جماعية. اشو المعنى يس؟ المعنى يس المعاملات فقه المعاملات ينظم العلاقات الاجتماعية، يراعي مصالح العباد، ماشي فردية ولكن الفرد ايضا معتبر. ادفع مثال اخير الملكية الفردية، امكولي ونديون يسعى الحق هذيك السب اين يبغى بشرط سي ترقوا الحلال. واضح كسبين تبغيض اي مليارا مي الى ثارقه ثم زواروث للخدمة سيدي وين يبغى نسكسو سوذي وسيدي مدنا سيدي الى قادي يشرو سيدي لا الخدمة يك اما عمل جسدي نغ عمل عقلي سلمخي. ثارقه في السناف الميراث هاتي موت باباك جاك تريكا يجوز ولا كتورث كان الحقيق ماشي تورث الحقوق بواثماثنيك. ثلاثة ثارقه في ثلاثة ما يجاك يون testament ماشي باباك لا خاطر لا وصية لوارث يون عمك نغ يون سيدك يجاك وصية ما يفكاك ديون هبه donation ما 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 الى اخره. اما ديني اما يوغد سير رشوة 400 مليون در رشوة من الحفوس لا يجوز. صافي معناتها الملكية الفردية مباحة بشرط اتسيلي سي ترقوا الحلال. في نفس الوقت الملكية الجماعية مرعيه. ما c'est pour ça كي ثمورت اليوم قارن الحبوس هكا اجل الحبوس تسميون اليوم يقارن المشمل قرما ولا يا جماعة الخير المشمل ذاك اللي انت دارت c'est pour ça لو قال تعدم فايلا انت دارت شرعا دايلا انت دارت عندها نجمعا كذا دايلا انت دارت المشمل. c'est pour ça الشرع يضبطوك في مسالاكي غادي نفك تفاصيل ان شاء الله الدروس ديال الدول جاون ثلوي ثلاث ميليت والسلام عليكم. أنت الحبيب المصطفى أنت الأمين يا خير خلق الله خير المرسلين يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام.